حبيبي يا محمد يا عروس الرافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا رب بجاه نبيك المصطفى وحبيبك المرتضى طهر قلوبنا من كل نصيب واعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وتوفنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أكرمنا بحبنا لسيدنا ومولانا محمد. اللهم حقق لنا فيه المحبة الكاملة والمحبة الصادقة وقربنا إليه يا حي يا قيوم قربا معنويا برحمتك يا أرحم الراحمين وقربنا إليه قربا حسيا برحمتك يا أرحم الراحمين وأكرمنا بسيدنا محمد ظاهرا وباطنا واجعل هذه الأيام المباركة علينا وعلى جميع المسلمين بالخير والبركة بحرمته وجاهه وحقه يا سيدنا يا رسول الله. اشفع لنا عز الله ولنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولجميع المسلمين والحاضرين والديهم إلى حضرة النبي الفاتحة. تقبل الله.